السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنتمنى نهاركم يكون مزيان، كنتمنى انكم تكونوا كاملين مزيان. اليوم هو النهار الاول اللي تحل فيه البحر. جينا اليوم غادي نشوفوا الاجواء كي دايره، داكشي كي غادي يكون. وهذاك ومعايا هنا واحد الكليكه، سي محمد المصور ديالنا. هو هذاك ياك الصوص اسماعيل. سي اسماعيل الله يحفظك ليا، الله يحفظك، الله يحفظك النظرات ديالنا. وكاين هنا انور. غادي نمشيو دابا نهبطو، غادي نشوفو كيفاش غادي يكون داكشي. هذا هو النهار الاول تحل فيه البحر. غادي نرجعو عاوتاني داكشي ديال الصيف. سبحان الله العظيم، حتى اليوم عاد تحل البحر وكاينه الضبابه وكاين البرد. الايامات الاخرين اللي فاتوا كان الصاد ديال بصح. دابا فاش تحل العكس، داكشي كلشي بالعكس. دابا غادي نهبطو وغادي نشوفو ندوزو شويه وحيد. كنتو قلتوا لي انتم بغيتو فلوغ، راني غندير لكم دابا فلوغ خفيف ظريف. ابي دابا فاش كتمشي مع هاد المفروحين هادو، شوف ها واحد اخر كتموت فين كتمشي مع جناباش البحر. ها واحد المسندر اخر هو راه. وما فاش جينا قلنا بينا نقصروا ونصاوبوا شي شويه، لقينا البحر طالع والبرد. داكشي خدام كلشي بالعكس. شوف لوح انور. شوف اي صح محمد. زربانين بغاو يلعبوا هادو. ما كاينش، قلت لك البحر طالع وليدي، ما كاينش بحر اليوم، ما كاين لا بحر لا حتى اللعبه والعجاج والبرد، ما عرف كاع اش هادشي. احنا جينا غير نشوفوا هادشي كيفاش غادي يكون، ندوزو قيط وصافي. شوف والله الا الهتران واخا قرب سيرو جدا. البرد عارف بيكون شويه ديال التخربيق في الصوت، ولكن هانيه. حتى واحد ما هابط بدا كيعوم. هادشي اللي بان لي انايا دابا، ما بانش لي بنادم كيهبط كيعوم. بنادم كيبان لي ما هابطش، البحر طالع حتى البلافون حتى الفوق. انا نوريكم دابا تشوفوا كلشي. لا الله الا هابط بنادم. اجي تشوفوا اجي نوريكم كلشي دابا هكا. والله الا هابط بنادم كيعوم بالله. لا بنادم كاين، والله الا كاين. لا هابط بنادم شو والله الا بنادم قلت لك هابط كيعوم مع راسو، ما عندك سالو. عارف فيك جات تصاوره قدام محمد. هو قال لك تصورني كنتحكي عليهم. سير انا هبطو دابا الرمله. لا والله الا الصراحه ما كنتش معول انا يكون هذا البرد هذا هكا، ولكن جبت شوش كيولي تبورش. تبارك الله على سي محمد. صدر الكرايب عادي. مسعى السي محمد فين هو الثانيه؟ تبارك الله على السي محمد. غادي نتفقدوا اول نهار ديال البحر ان شاء الله. معنا سي اسماعيل، الله يعطيكم الخير. المدير العام ديال البحر. غتشوفوا معنا شي حاجه اليوم هربانه ان شاء الله. الناس غادي يروحوا السته هادي وغادي تشوفوا معنا شي حاجه هربانه. شوف انا بغيت نشرح لنا المخزن، داكشي اللي نديرو. والله الا زوين، انا دافي يا سلام، احسن من الفوق. ابي واش كانوا سادين عليك ولا؟ اخويا صافي جوج عام ما جيت للمغرب. صافي جوج عام ما جيت للمغرب. بالصحه والراحه السي اسماعيل، بالصحه والراحه، ما يشتا لي الماء. مرحبا بكم. انت مرحبا بكم. هما 2001 وضغط عليهم. تمام اللي جا مرحبا بها صاحبي واخوك. والله اللي جا والله العظيم تعطيو لوكاليزاسيون تاع مول الطاكوسات بالله. اللي جا كلشي على حسابه. والله تنتيكم حتى لعند. شنو هو؟ اللي جا كلشي على حسابه. نتسناك تقول لي على حسابك. كلشي على حسابي. شوف على حساب محمد. اللي جا مرحبا به. والله العظيم بالله. شوف والله الخزن غادي يجري علينا دابا حتى 6 واقيلا غادي يجروا على بنادم. كيفاش دابا البحر في اخر ايامنا البحر كان كيتحل النهار كامل. كنا هاد اللعيبه كنا كنحلموا بها، هاد اللعيبه كنا كنحلموا بها، كنقولوا كنا كنضحكوا بها زعما. كنا كنقولوا راه فين غادي البحر غادي نسدوه، فهمتي ديك البلانات ديال دابا تصدقنا في هذا الشيء بصح. والله الا حشومه وحق الله. شوف غادي تلعب انت ومحمد وانا وهذا ياك. غادي نلعبوا ماتش. الفرقه اللي تغلبت دابا مثلا حنا ربحنا غادي نحكموا عليكم، فهمتي؟ الله يسخر. غادي شوف نحكموا عليكم باللي بغينا. الله يسخر. انت ومحمد وانا وهذا صافي. حنا نحكموا عليكم باللي بغينا. اي شوف الاخوان دابا غادي نقصروا ماتش ياك.
غادي ندير واحد المود ديالها سميتو باش يجبز داكشي بالزربه، والفرقه اللي تغلبت، الفرقه زعما اللي ربحات غادي تحكم على الفرقه اللي تغلبت اي حاجه. حنايا هما جوج وحنا جوج غادي نديروا واحد التيران صغير وغادي نقصروا. الا ربحناهم في نظركم شكون غادي يربح؟ واش انا وانور ولا هما بجوج؟ شنو الا ربحناهم غادي نحكموا عليهم بالحاجه اللي بغيت، وشنو بالكم باش غادي نحكموا عليهم؟ هاد الناس ربحونا، هاد الجوج اسماعيل ومحمد ربحونا انا وانور، ولكن اقسم بالله لا ربحونا بالغش. شوف دابا شوف ما ربح ما تلعب. شوف شو سمعني؟ لا باش خلاص سير. شوف سير اسمع ربحناكم. السلام عليكم. ولكن اسمح دابا شوف معايا لعاب ديال الكره. شوف انت لعاب ديال الكره قدام هاد الناس. هي دابا شوف لعاب ديال الكره انت فين عمرك لعبتي الكره؟ ما يمسك. شوف لعاب ديال الكره، واش داك اللاعب اللي كيدير محمد لا تنعس في الكور؟ لا هذاك اللوجيك اصاحبي، خاص تلعب اللوجيك تلعب انا صاحبي. واش عمركم شفتوني ميني فوت عباد الله كينعس في الكور؟ اول مره غادي نشوفها. هي دابا راه غنمشيو راه الناس صاحبي شرب بداو كيدوروا كيفلسفوا في الناس. المهم شوف دابا غادي يحكموا علينا بشي حاجه باش نديماري نمشيو بحالنا، لحقاش كاين البرد انا ما غاديش نعوم، غادي نخلينا نغسل غير رجلي وغادي نديماري. غتدخل تعوم انت وياه. عرفت شكون ما بداش تعوم تعوم. وايا دوك محمد غادي السوق اللي يحك في الماء. السلام عليكم. اسمع الحكمه كي دايره بعدا. قلت لك نحكموا عليك باش ما بيتي. يلاه سير صافي. السلام عليكم. حيدي شوف بيت الحوني وراسي يا صاحبي راه نمرض. لا والله لا غنمرض. كل شات بيا انا والله ما نقول لك لا. السلام عليكم. عطي الكاميرا صاحبي. والله تنخلي لي عليا بالرب. انيا انا عمد انيا الدعوانيه. انوار حكموا علينا ندخلوا نعوموا. شوف يلا نمشيو ندخلوا نعوموا اخويا، ما عندك ما دير. صافي يلا انوار يلا. شوف دابا حكموا علينا راه كره حطوها. شوف غادي ندخلوا نعوموا ما عندنا ما ندير. ما كاينش ندخلوا نعوموا نسو كله حق. كيفاش دزنا صاحبي راه راسي ما نعقلش عليك. انا كون جات شد الكاميرا هزوني يلا هزوني تفرجوا. لا شنو هو هزوني شاو فيديو عندنا. يلا معنا تبعونا. شاو تلاوه ماشي لعب هذا ماشي لعب. ما كاش عليك تقلي انا. فهمت هاي تقلي انا. كتي حسدوا الخرايا. هما جاو غيجروا علينا دابا. والله الا حشومه عليهم وحق الرب. والله الا قصدونا بالرب. هاني ودي سعواش عرفت فاش غادي يجيو يجروا علينا والله الا عرفت. حس اصلا اللي دايرين المهم ما بلان ما تلعب هذا وحق الرب حتى الاخير لحظه. والله لا بقات فيك ودي السي محمد عادي جيت هذاك انت الله لا بقات فيك والله. شوف ما كنتش معول غادي نعوم قلت غادي نديماري. المهم الا بغيتو فيديو اخر بحال هكا ونضحكوا فيه ونشطوا قولوها ليا. هنا غادي نقول لكم تهلاو ليا فريسكم ونتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. كما قلت لكم هذا الفيديو راه لي لايك وبارطاج وضحكوا. المهم نضحكوا شويه ونشطوا شويه. كما قلت لكم هذا الفيديو راه ما كنتش معول عليه.
عباد الله نحكوا فيك بلاد داخله ضحك فيا يا بلاد ما خاص الله يصفر. المهم ضلوا لي في راسكم وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. شي كلمه سي محمد قبل ما نمشيو؟ والله العظيم الا كانت واحد لا جورني نافيون تاع هذاك انت بون جورني افيك لي زامي انت شي كلمه الله يعطيك الخير السي محمد لقد دفع علينا كبير. المهم بعدا بناكم مع الواحد وقضاو 4 لواحد سير تحرك والله ما 4 والله الا جوج اللي قبولين فيهم ما حتى هما 66 كيلو. نديرو معاك نديرو معاك حنا نمشيو بالعقيل ديال داك شويه العقل جوج وربحناكم. وشوف واش عمرك شتي شي كارديان في ميني فوت كينعس في الشبكه؟ واش انت مريض؟ ربحناكم. وشوف غنعاودو لك ماتش قدام. اقسم بالله قدامكم هادي دابا انا ساليت الفيديو ولكن غادي نكملها. غادي نتحدى هاد السيد يجيب الفرقه ديالو وانا غادي نجيب الفرقه ديالي وغادي نلعبوا على عشاء. غادي نلعبوا في السانتيتيك هاد الجوج هادو غادي يجيبوا الفرقه ديالهم هو هذا انا غنجيب الفرقه ديالي. شوف الدراري ديال السب غزوان راه غادي تكونوا تفرجوا في هذا الفيديو. غزوان خالد بوران الدراري وجدوا لي راسكم رشيد الدراري وجدوا لي راسكم لهاد الناس هادو. شوف وجدوا لي راسكم لهاد الناس هادو ان شاء الله غادي نشرشموهم في شي ماتش. السلام عليكم وجدوا حرقه ان شاء الله يرحم. شوف ها هما واش على حسابي والله نربحك. شوف انا نربحك من دابا. شتي بهذاك اللعب شوف الكره جيتي انا ما غاديش نحلف ولا ما غاديش شوف شتي باللعب اللي درتي معايا دابا والله تربحهم بالله. هاد اللعب اللي لعبوا معايا اليوم والله تربحهم. دابا راه كتسنى سلام مدام. المهم الاخوان ضلوا لي العشاء وتصوم 3 ايام. شوف العشاء ونصوم 3 ايام غنصوم 30 يوم الا ربحتيني في هاد اللعب ديال اليوم غنصوم 30 يوم. المهم الاخوان ضلوا لي في راسكم وتسناو الفيديو الجاي وضحكوا شويه ونسكتوا شويه وضلوا لي في راسكم.